بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. النهاردة زي ما قلنا موضوع براكتيكال، موضوع جميل، ألا وهو ألا وهو ألا وهو الهيرشوتيزم. يوميا، ده احنا يومي يا دكتور أنا عندي شعر زايد في الوجه. يا ترى الهيرشوتيزم ده قصته إيه؟ وازاي نمشي معاه، مش هقول لك نعالجه. how to manage. فالفكرة كلها بلاقي مال براكتس للأسف في النقطة دي، وبلاقي ناس كتير بيترددوا في كتابة علاجات لمريض مستحق للعلاج ده، وبلاقي حالات كتير بتبالغ في الفحوصات، وإن احنا بنجهد المريض بتحاليل وفحوصات أحيانا ملهاش داعي. فحته الهيرشوتيزم خلينا نعترف ان هي فيها مال براكتس. اتمنى ان النهارده اعمل فاين تيوننج على نقط معينه، وحضراتكم اكيد يعني برضو فيكم من هو اعلم مني، احنا مجرد بس تذكره وبنذكر بعض بالموضوع، وانا شخصيا بتعلم مع حضراتكم وادينا بنتعلم يعني كل يوم الجديد. محاضره النهارده دي الاجنده. الاجنده دي انا شرحتها في الكلينيكال ديرماتولوجي اللي فات، في الديرما بلانت في الان تي اي من شهر تقريبا فات او شهر ونص. الفكره، الاجنده هنتكلم على البيزكس، هنتكلم على الكوزز اوف هيرشوتيزم، الايفالويشن، هاو تو ايفالويت ا كيس اوف هيرشوتيزم، ازاي تبدي تشتغل معاها بقى، وهل انا الحاله دي انا اللي هشتغل، ولا الباطني اللي هيشتغل، ولا الاندوكراينولوجيست اللي هيشتغل، ولا ممكن يبقى تيم وفريق نشتغل مع بعض، وحدودي وصلاحياتي ايه. الكلام ده هنتطرق ليه النهارده، والمانجمنت طبعا والكويز. الصوره دي لصوره لواحده ست على فكره، مش واحد راجل. وفي الحقيقه في بعض المجتمعات يعني اسمحوا لي كده اتقمص دور الراحل العظيم رحمة الله عليه الدكتور مصطفى محمود، نقعد نتأمل كده شوية. من خلال سفري كتير، أسافر كتير، أشوف بعض الشعوب وبعض الناس، والناس اللي بتسافر هتعرف إن مفهوم إزالة الشعر مش قائم عند كل ستات الدنيا يعني، ولا قائم عند كل الفتيات في الدنيا. بالعكس، ده في شعوب ودول بالعربي بيسيبوا شعر وشهم، وبيسيبوا الماوستاش ده اهو، وبيبقى له دلالات عندهم جيدة جدا، يعني ثقافات بقى. فبالتالي حتة ان الشعر ده لازم نشيله بالليزر او عامل ازمة او حاجة زي كده، هي مش في كل الشعوب، بس علشان نبقى متفقين في ده يعني. فانا عشان كده حطيت الصورة دي، صورة تاريخية، ودي ليدي يعني، دي مش مش راجل يعني. طيب نتكلم شوية عن البيزكس. ونقول يعني ايه هيرشوتيزم. هيرشوتيزم يعني زي ما انا كاتب واضح، واعتقد كلكم عارفين هذه القصة، ان احنا بنقول دي اكسسيف جروس للاندروجين ديبندنت هير، بس في فيميل بودي، يعني واحدة ست بيبدأ يطلع اندروجين ديبندنت هير بشكل قوي. طب هو هنا السؤال، ايه الاندروجين ديبندنت هير؟ انا كاتب لك بين اقواس، اللي هو السايتس زي البيرد، زي النوسترلز، وزي الابر ليب والتشيست وبقيه القصه دي. طب وده فرقه ايه عن الهايبر ترايكوزس؟ خلي بالك الهايبر ترايكوزس اذروايز، يعني لو لقيت دراعات الست، رجلين الست او البنت، ساعات الاربنه، الحاجات دي مش اندروجين ديبندنت، يعني نمو الشعر فيها مش متوقف على الهرمونات بشكل كما تعتقد. هي متوقفة على الهرمونز برضو، خلي بالك، وهرجع لها في نهاية المحاضرة كده هنتكلم في الحتة دي. بس قصدي أقول إن الموضوع مش definitely androgen in excess، مش definitely هذه القضية. ممكن يبقى التيشوز هنا، الريسبتورز ليها حساسية عالية شوية للسيركيوليتنج
نورمال ليفل اوف اندروجينز ممكن، ودي احد الثيوريز بتاعت الهايبرترايكوزس، لكن اكيد ده مش اندروجين ان اكسس. دي احنا قلنا بيزكس. يعني ايه فيراليزيشن؟ الكلام ده هتقراه وفي ناس بتعدي عليه مرور الكرام. الفيراليزيشن معناه حاجتين، معناه ان انا ابتدي الاقي ان هي سيفير كونديشن من الاندروجين اكسس، وابدا اشوف حاجتين، الهيرشوتيزم والماسكولينيتي. الماسكولينيتي اللي هي ايه؟ علامات الذكوره او علامات الاندروجين ان اكسس بشكل عالي جدا، اللي هو بيبدا ياثر حتى على البودي هابيتس، الشكل بتاع الجسم، الفيميناين شيب، الكونتورنج بتاع الفيميل، كل ده بيفقد. وحاجه مهمه جدا، واحنا دايما بقول اعذروني النهارده معلش الصوت مش احسن حاجه، دايما بقول ان احنا دكاتره جلديه وتناسليه. تناسليه ده جزء من الاكزامينيشن بتاعك احيانا، انا بهايلايت على شويه حاجات، وخلي بالك من اللي انا كاتبه ده. الكليتروميجالي ده، الكليتروميجالي ده مهم جدا مهم جدا مهم جدا as a examination. خلاص. طيب يبقى انا لما اقول ده انا عندي virilization signs، يبقى انا اعني بيها ان البودي هابيتس بتاع الفيميل ده بدأ يتقلب لي ميل هابيتس. يعني ايه ميل هابيتس؟ يعني كم العضلات بدأ يبقى قوي، الفويس صوتي النهارده اللي مش حلو ده هتبدأ تشوفه في ستات كتير جدا احيانا. الهيرشوتيزم موجود، والجينيتاليا والله بنلاقي فيها الكليتروميجالي، خلي بالك من دي. ده بس فاين تيونينج لمصطلحات. احنا عارفين طبعا دي السايكل بتاعت الهير، اناجين وفي كاتاجين وفي تيلوجين، وبعدين بيحصل الاكسوجين بقى، وبعدين بترجع تاني الدورة من اول وجديد. ماشي، فهمك للكلام ده مهم جدا علشان الدراج انديوسد هيرشوتيزم، وليه ده بيحصل، او الدراج انديوسد هايبر ترايكوزس، يعني تبقى فاهم بس. وهنعرف ان في بعض الادويه بتزود الاناجين جدا، فممكن تعمل لك هايبر ترايكوزس. يا جماعه اللي يدخل الكاميرات رجاء، الناس بتشغل الكاميرا وبتبان على الشاشه، فاللي يجوين اس يعني يقفل الكاميرا. انواع الهير كل ده بيزكس على فكره، انا ما جيتش يمت لسه الشغل تقيل جاي، يعني كل ده بيزكس احنا بنريمايند اس. يعني انا حتى بفتكر معاكم دلوقتي، انا عندي في اللانوجو هير، الفيلاس هير، والتيرمينال هير. وما الفرق؟ هو ايه الفرق بينهم؟ حد بقى يقول، انا مش مجاوب، ده حاجه بيزك خالص، فعايز حد كده على الشات يقول لي عشان يبقى انتر اكشن. يعني ايه لانوجو؟ يعني الشعرايه دي الاستراكشر بتاعها ايه؟ يعني مش حته انها باهته او شعرايه بيبي هير او الكلام ده يقولوا رجل العامه، احنا اطباء. الشعرايه دي الاستراكشر بتاعها ايه عشان اقول عليها لانوجو؟ هل هي هيبقى فيها كورتكس ومضله؟ هل هيبقى فيها بيجمنت؟ هي دي بيجمنتد هير ومايكرو ريزد هاند. يا مايكرو جاوب، في حد اسمه مايكرو. هل في بيجمنتيشن في اللانوجو؟ قطعا لا. هل في ميدليشن؟ مفيش ميدليشن، مفيش الجسم مفيش. فبالتالي انت يا دوبك تلاقي حته ايه، شعرايه ما فيهاش مضله، فبنسميها دي بيجمنتد نون ميدليتد. طيب والفيلس؟ في بيجمنت الفيلس ضعيف جدا، مفيش، لكن في مضله، لان الفيلس هير هو مينيتشرايزد تيرمينال هير. يعني هو تيرمينال هير بس بدل ما هو تخين ده بيرفع يرفع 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 فيبقى فيلس هير. الناس اللي حضرت الباثولوجي معايا بتاع السكالب قبل كده، ما اعرفش انا شرحه وحطه على اليوتيوب ولا لا، بس انا شرحته وقلنا في الهيستولوجي ازاي تعرف الفرق بين بين الاناجين هير تشوفه ازاي، والتالوجين هير تشوفه ازاي، وخصائصه في القطاعات العرضيه، واللي هو الترانسفيرس سيكشن، وازاي تشوف الفيلاس، وازاي تشوف التيرمينال. الكلام ده قلناه في الباثولوجي. فدول الثلاث انواع بتوعنا. طبعا التيرمينال هو ميدليتد بيجمنتد ثيك هير. طيب الهرمونال فاكتورز، العوامل الهرمونيه. هو الهرمونات بتعمل ايه؟ في كلمه ونص
الاندروجين عكس الاستروجين، الاهلي والزمالك. الاندروجين بيبروموت الهير جروس في البودي، والاستروجين بيانتاجونايز. والبروجستيرون ده الحاجه اللي هو انت ما تعرفلوش بالعربي، خلاصه الكلام يعني انت ما تعرفوش، احيانا بيبقى له ديوال ايفكت. الكلام ده انا مش كاتبه هنا. احيانا بيبقى له ديوال ايفكت، احيانا يبقى استروجين اجونست، واحيانا يبقى انتاجونست. تمام؟ ازاي كلام دي؟ المريضه اللي بتاخد بروجسترون بيزد ميني بيلز احيانا يحصل لها هيرشوتيزم. يعني احيانا بيشتغل اللي احنا بنسميه في الفارماكولوجي البارشال اجونست، يعني بدوز معينه بيشتغل كاجونست للاندروجين، وبدوز معينه احيانا يبقى بلوكر. علشان كده البروجسترون ده متهم في كل الاندروجين ديبندنت ديرماتوزيز اللي ممكن تحدث في الحمل. تلاقي في الباثوفيسيولوجي يقول لك والله اذ لربما البروجستيرون هو الناس مش عارفه تدخل ولا ايه؟ اذ لربما البروجستيرون، الناس عندها مشاكل في الصوت. هو الصوت فيه مشكله؟ يعني لو الصوت فيه مشكله يا جماعه حد يبعت لي، لان الناس بعت على الجروب انه فيه مشكله. امال الناس اللي بتقول في مشكله دي بتضللنا ولا ايه؟ يا جماعه ما تضللوش العداله، الله يكرمكم. ساعات يجي مثلا الاكني، اما تيجي تقرا في الاكني كده يقول لك البريجننسي ممكن يزود الاكني سيفيريتي. طب ليه؟ يقول لك والله اصل البروجستيرون متهم في القصه دي. فعندك الاهلي والزمالك والاسماعيلي في النص. طيب الاندروجين ديبندنت هير دي الاماكن بتاعته، وعندك الاندروجين اندبندنت هير دي الاماكن بتاعته. يبقى بالتالي لما تجي لك بنوته ولا بنت ولا مدام تقول لك ده انا شعر دراعاتي ده تقيل، وهل دي حاله هيرشوتيزم؟ قطعا لا، ده هنسميه هايبر ترايكوزس. وده مش معناه انك ما تعملش ليزر، وده مش معناه ان ما عندهاش هرمونال ديرينجمنت. خلي بالك بس، يعني احنا محتاجين الحته دي نعمل فاين تيوننج شويه، فاين تيوننج شويه. لما يجي الشعر هنا زايد قد يكون عندها مشكله، قد تكون دراج انديوزد يا اخي، لكن في اغلب الاحوال بتبقى الايديوباثيك او الفاميليال او ران ان فاميليز. لكن مفيش الاوفرت هرمونال بايز انه يعمل ده. لو في اوفرت هرمونال بايز هيعمل ده. يعني ايه اوفرت؟ يعني الاندروجين فيها عفوا ان اكسس او فيها مشكله كبيره، لازم تسمع هنا ولازم تسمع هنا ولازم تسمع هنا، اللي هي الاندروجين ديبندنت هير. فقدرتك از كلينيشن في التفريق ان ويتش اوف ويتش، ومشكله المريض فين، والهيستوري، وهل المريضه من وهي صغيره بتتميز بان شعرها تقيل شويه ولا ده جد عليها، وهل في ادويه ولا، ارجوك ما تتلخبطش. فلازم تبقى عندك القدره التمييزيه، الاندروجين ديبندنت هير فين، والاندبندنت هير او ما يسمى باندروجين اندبندنت سايتس، يعني سايتس مش معتمد على الاندروجينز قوي فيظهر فيها الشعر. هنتكلم في الجزئيه دي. طيب الاندروجين ليفلز انا جبتها لك، ده النورمال، كل ده بيزكس لازم يبقى في دماغك وعارفه وحافظه. الليفل بتاع التستوستيرون في الميل دي علامه الميل، يعني الميزان ده اللي على الشمال ده ميل، من 4 ل 8 نانو جرام لكل ملي تقريبا. في الفيميل دي الليفلز بتاعته من 0.4 ماكسيمم للواحد نانو جرام. طيب والاندروستين دايون انا جايبها لك علشان دي مفارقه. الاندروستين دايون ده اللي بنسميه الهرمون اوف اوفري، فهتلاقيه في الميل اقل من الفيميل. خلي بالك، عشان كده انا كاتب لك اتس اوفيريان هرمون. مش دي كل الاندروجينز اللي بنقيسها، في حاجات تانية زي ايه؟ زي الدي هيدرو ايبي اندروستيرون سلفيت، اللي هو الدهي، زي ما انا واصف لسعادتك كده ان الدهية ده ماركر للادرينال جلاند. يعني انا لما ادور عليه انا بدور على مشاكل في الادرينال كورتكس. هو في رياليم سي 12 ريزد هاند، في حد مصر انه يرفع ايديه؟ في مشكله اقف؟ في مشكله في الشرح؟
اقف ارجع اجيب اكمل. في كذا حد عمال يريز هاند على تطلع المسجات دي قدامي، اقف ولا اكمل؟ طيب، يبقى الدي هيدرو ايبي اندروستيرون سلفيت المفروض ان هو ده انا بدور عليه، ده بتاع الادرينال كورتكس. اه، ياه، ارجع كده للفسيولوجي. انا ببص للسقف وبرجع، لان ممكن اغلط في الترمينولوجي وانا مش محضر المحاضره دي باي ذا واي. الزونا جلوميريولوزا، والزونا فاسيكيولاتا، والزونا ريتيكولاريز. هل حد فاكر الكلام ده؟ زونا جلوميريولوزا ده احتمال اغلط فيه وانا بقوله، زونا فاسيكيولاتا وزونا ريتيكولاريز، صح كده ان لم تخن الذاكره. الزونز بتاعت الادرينال جلاندز، وكان عندنا زون بيعمل الكورتيزون، بيصنع الكورتيزون، وزون بيصنع اللي هو الالدوستيرون، وزون بيصنع الاندروجينز. مظبوط. وخلوا بالكم سبحان الله، دي خلايا الى حد كبير فيها تشابه، ولكن فيها اختلاف في الانزيمات اللي بتصنع الاستيرويد نيوكليوس. يا جماعه، في ناس عماله تريز الهاند، اللي يريز هاند ده فعلا في حاجه لازم اقف. طيب، فاكرين لما شرحت المحاضره اللي فاتت للناس اللي كانت معانا، وقلنا ان التوبيكال ستيرويد بيديفر ان بوتنسي علشان هو فيه ستراكشر لنيوكليوس ثابته، والسايد تشينز هي اللي بتختلف، فبتديني مركبات مختلفه، فتديني ستيرويدز مختلفه. مظبوط كده. طيب، هنا نفس الكلام. الفرق الكيميائي ما بين الاندروجينز والكورتيزون والالدوستيرون على فكره مش كبير، هي بيسموها كده يعني كيميكالي هي ستيرويد نيوكليوس، والفروقات بيبقى في السايد تشين. يبقى الدي هيدرو ايبي اندروستيرون سلفيت ده ماركر للادرينال جلاند، وهنتكلم عليه بالتفصيل برضه، بس يعني خد مني كده. الليفلز بتاعته في الميل والفيميل، دايما في الميل بيبقى اعلى من الفيميل، وانا كاتب الفروقات اهي، ودي مايكروجرام لكل دي سي لتر. طيب، لو لقيت الدي هيدرو ايبي اندروستيرون عالي شويه، وده بنشوفه في البراكتس، يعني انا ابص كده على المريض الاقي الرقم طالع 500 او 450، والنورمال رينج لحد 400. انا اتصرف ازاي مع العيان ده؟ هل ضروري ان الادرينال جلاند هنا فيها مشكله؟ قد يكون، قد يكون. طب ايه حجم المشكله؟ هل هي تيومر لا قدر الله؟ هل اقلق؟ يعني هل اتس تيومر، وهل ان لازم العيان ده اقوم مدخله اقول له يلا هنعمل اكزيال ايميجينج ويلا هنعمل سي تي، واصل انا راجل فاهم وعارف ان الدهيه ده بتاع الادرينال جلاند، فلو علي هيقوم ان في تيومر في الزونه بقى بتاعتك دي؟ لا، خلي بالك. التيومر رينج بيبقى معبر عن نفسه بقوه. لازم تلاقي الداهيه ده، داهيه اس ده، اعلى من الدبل ابر نورمال فولد. يعني لو قلنا النورمال، عفوا النورمال رينج مش فولد، انا اسف. النورمال رينج لو الدبل النورمال 400 مثلا، فنقول 800. 800 فما فوق، ليك حق تشك ان في تيومر هنا في البيشنت ده، والمريض ده لازم يعمل اشعه مقطعيه ونعمل اكزيال ايميجينج، نعمل على البلفس والابدومين ناخدها كده اكزيال. آه لكن لو علو بنسميه مودست elevation، فده عادة بيبقى away من التيومرز، وممكن في أحوال كبيرة بيبقى إيديوباثيك، إن المريض ده الدهية بتاعه عالي، عالي سيكا زي ما بنقول، لكن لازم يعلى عن الدبل نورمال اللي هو تقريبا بيبقى 800 فما فوق. دي الماركرز اللي عندنا، ثلاثة هم أنا جبتهم لك عشان بس تقسم دماغ. أنا لما باجي أطلب تستوستيرون كتحليل، عادة التستوستيرون ده الماركر بتاع التستس في الرجل، يعني التستوستيرون ده بيطلع من التستس. حلو، حلو. امال في الانثى بيطلع منين؟ من الادرينال جلاند، بس عشان كده تركيزه بيبقى ضعيف. طيب، لو لقيته عالي في واحده فيميل، عالي قوي،
انا افكر في ايه؟ يا مشكلة تصنيعيا في الادرينال جلاند بتخليها تصنع التستوستيرون على حساب بواقي الهرمونات زي الكورتيزون. لا مش حته بتاخد هرمونات، وزي الالدوستيرون اللي هو احنا نسميه ايه؟ الكاه، الكونجينيتال ادرينال هايبربليزيا. صح كده؟ ايه الكونجينيتال ادرينال هايبربليزيا؟ الزونات اللي انا بقول لحضرتك عليها دي حصل فيها ديسريجوليشن وبتصنع اندروجين ان اكسس على حساب الكورتيزول، فتلاقي المريضه فيميل مثلا، ممكن يبقى ميل بس فيميل مريضه وضغطها واطي جدا علشان ما فيش كورتيزون في دمها وضعيفة، لكن الاندروجين ان اكسس ساينز عندها عالية جدا، وممكن تلاقي تستوستيرون عالي. ممكن. مظبوط كده. طب وايه كمان؟ سيبك من الكونجينيتال ادرينال هايبربليزي، ايه الحالات اللي ممكن الاقي تستس في فيميل؟ انت راجل بتاع جلديه وتناسليه، هو انتوا ما سمعناش عن السودو هيرمافرودايت؟ ويبقى في الحالة دي اتس فيميل سودو هيرمافرودايت. انا اسف سوري، هيبقى ميل سودو هيرمافرودايت. ميل يعني هو بالجينوتايب اتس ميل، لكن هو الفينوتايب بتاعه فيميل. يعني تدور على الكاريوتايبنج بتاعه 46 اكس واي، لكن الفينوتايب بتاعه بيبقى واحدة ست، بيبقى مش واحد راجل. زي المايكرو اللي عمال يريز هاند اهو، بدأ يقول كلام حلو، قال لك التستيكولار فيميناين سيندروم. طب هي ليها، هنجي لها دي على فكرة، هي هنجي لها. وايه تاني؟ وزي الاندروجين انسنسيتيفيتي سندروم اللي احنا نسميها الموريس سندروم لو الكومبليت فورم، والانكومبليت فورم نسميها ريبنشتاين سندروم ان لم تخني النطق. فانت بالفكر فبالتالي انت بس ثبت في بالك الماركرز دي طالعه منين عشان تبقى فاهم الدنيا جايه ازاي. الداهيه ده بتاع الادرينال جلاند، الاندروستين دايون ده بتاع الاوفرز، والتستوستيرون ده بتاع التستس. فممكن لو لقيته عالي في الفيميل ابدا افكر بس كويس. وما تنساش السودو هيرمافرودايت، لان اغلب الحالات دي بنشخصها بعد ما العيان يكون لف على اطباء كتير، هو مش مايندد انه هيجي له حاله زي كده، نشوفها كتير يعني. بص بقى، الناس اللي بتسال يقول لك يا دكتور هي الحالات دي بتاعتنا ولا نبعتها للغدد؟ اذا لم نستوعبها ونفهمها هنبعت ايه للغدد؟ نبعت يدور وخلاص. انت لازم تكون فاهم. انا ما بتكلمش على مانجمنت دلوقتي، مانجمنت علاجي عفوا او دوائي. انا ما قلتلكش انت هتعمل للحاله دي ايه وتكتب علاج ايه وروشته ايه. امال بتوع الاندوكراينولوجي بيعملوا ايه؟ لا بيساعدونا طبعا، بس لازم تبقى فاهم، لان فهمك هو اللي هيلقط الحالات دي، هو اللي هيجيبها. كل ده احنا لسه في البيزكس، كل ده بنشرح المفروض اي بي سي. حضراتكم المفروض اللي بتسمعوني عارفين الكلام ده، فإن لم تعلموه فأدينا بنرجع اللي هو ريفيو للليترشر، وأنا واحد منكم براجع معاكم. طيب الميتابوليزم اوف اندروجين هو بيتكسر ازاي؟ خلي بالك، او بيمشي في الدم ازاي؟ الاندروجين بيركب على بروتين السكس هرمون بايندنج جلوبولين ب 80%، والالبومين 19% و1% او ما دون، ده الفري اكتيف فورم. علشان كده عيان الكرونيك ليفر ديسيز، العيان الكرونيك ليفر ديسيز كان يقول لك احيانا يحصل لهم هيرشوتيزم. تتكتب من في كتب الباطنه على فكره، الكلام ده ما يتكتبش في الجلديه. الكلام اللي انا بقوله ده ما تلاقوش في كتب جلد، تلاقيه في الباطنه. يقول لك على فكره العيان بتاع الكرونيك ليفر ده ممكن تلاقيه بقى يقلب هيرسيوت بالذات لو هي فيميل. والعيان بتاع الكرونيك بقى رينال وليفر والحالات الكومبليكيتد دي. طب ليه؟ علشان الليفر مش قادر يصنع لا 6 هرمون بايندنج جلوبولين ولا البومين، فبالتالي النسب المئويه اللي قدام حضرتك دي مش هتبقى كما قال الكتاب كده،
ما هو ما فيش ألبومين يشيل 19% من الأندروجين، وما فيش جلوبولين يشيل 80% من الأندروجين. هيشيل له مثلا هنا من هنا 70 ومن هنا 10 والأكتيف فورم يزيد. فأنت عارف النورمال فيميل اللي هي البت الحلوة كده، ده الأرقام اللي أنا كاتبها اللي هو 1% circulating androgen. الهيرتسيوت كام يا ترى؟ 5%؟ 7%؟ لا، ده 2%. يعني لو الرقم اتزحزح حاجة بسيطة جدا بتبقى هيرسيوت فيميل. الميل بقى اللي هو أنا 3%. فبالتالي الفري اكتف فورم لو اتحرك بنسب بسيطة خالص من 1 ل1.5، الست جالها هيرشوتيزم. فخلي بالك من الأمراض المزمنة اللي ممكن تأثر على ده. طب وانت قلبتها بطنه ليه؟ لا ده بيزك، خلي بالك اوعى. فعلشان لو جات لك ست كبيره دايابيتك وهيباتك ولا بتاع وجالها كده، ما يبقاش بالك انه انت اندروجينز، انت عندك بي سي او ولا قصتك ايه. خلي بالك تكير بس لحسن يكون حاله الليفر عندها بقى بيسموه كده بالباطني دي كومبوزد. لا يا رب، دي كومبنسيتد، انا اسف، دي كومبنسيتد ومش قادر يصنع. ودي من علامات الليفر سيل فيلير. الاجنده قلنا هنتكلم على البيزكس، بعدين نتكلم على الاسباب، بعدين ندخل بقى في التقيل المانجمنت. طب ايه اسباب الهيرشوتيزم؟ هنجمع بقى من اللي احنا قلناه ده. بص يا سيدي، اهو ايه طب حد يقول كده. طب انا مش هقول، حد يقول. قولوا كده على الشات عقبال ما اشرب بق ميه. بسم الله الرحمن الرحيم. بي سي او، هتلاقي الناس كلها مايندد بالبي سي او. بي سي او، هتلاقي واحد تاني يقول لك بي سي او برضه. يا امل ما تساليش، جاوب يا امل. اسباب الهيرشوتيزم اكتب: ايديوباثيك، دراج انديوزد، ديكريز البومين. يا ولد لسه قايلينها. تمام. الكونجينيتال ادرينال هايبربليزيا، او لسه قايلينها. هرمونال، ماشي. وايه تاني؟ ميتابوليك، ماشي. كونتراسيبتيف، قصدك لو بتاخد حاجه تانية صعبه شويه دي. كرونيك ليفر. بص يا سيدي، ادي الاسباب اهي. اوعى تنسى الفسيولوجيكال والنبي. والنبي حاكم، ده ديلي براكتس. فيسيولوجيكال هيرشوتيزم. الفسيولوجيكال مش الايديوباثيك على فكره، عشان في ناس بتلخبط. الفسيولوجيكال حاجه والايديوباثيك حاجه. فسيولوجيكال يعني بيحصل بسبب فسيولوجي، اللي هو البيوبرتي، البنت اللي بتيجي تبلغ وبيطلع لها شنب. ده هي مش مريضه. ارجوك ما تعملش مشكله بدون مشكله. ما ترهقش الاهل وتخوفهم، ويلحق البنت عندها تيومر، الحق البنت عندها مشكله. ما تنساش الفسيولوجيكال هيرشوتيزم. في الاوفريان، مش احنا قلنا الاوفري بيطلع اندروجين؟ دي نمره واحد. وايه تاني؟ وفي الادرينال، مش قلنا الادرينال كورتكس في الفيميل بتطلع اندروجينز؟ يبقى ادي اتنين. وفي الايديوباثيك اللي هو بتاع ربنا، حلو، ده diagnosis باي اكسكلوجن باي ذا واي. وفي الاذرز. نتكلم فيسيولوجيكال في البيوبرتي والبريجننسي والبوست مينوبوز، ثلاثه دول. واحده شابه صغننه 10 سنين 11 سنه يبدا يطلع لها بريجننسي ان اكسبليند وبين قوسين بروجستيرون. دور عليه، هذا المتهم ده كل ما تتزنق في اي حاجه لها علاقه اللي هو اندروجين ديبندنت ديرماتوزيز، ارمي البروجستيرون عفوا، وانت مطمن. ان اكسبليند. البوست مينوبوزل، قال لك اصله في ريلاتيف ديفيشنسي للاستروجين وريلاتيف اكتيفيتي للاندروجينز من الادرينال جلاند والاوفريز. حتى بيقولوا اكتيفيتيز مش انكريز، اكتيفيتيز يعني النشاط بيزيد شويه. فادي الثلاث حالات الفسيولوجيكال. طيب الايديوباثيك ليه ذكرته رقم 2 بعد الفسيولوجيكال؟ ومع ان انا لسه قايل لك هو diagnosis by exclusion، لانه هو الكومنست. معظم حالات الهيرشوتيزم ايديوباثيك ولله المنه والفضل.
الحمد لله الناس مش مرضى، مفيش مشاكل، الدنيا حلوه، مفيش تيومرز، مفيش بي سي او، ده هو ايديوباثيك. بس انت فكر في ايديوباثيك ده كلينيكال براكتس بقى، ده العيانه اقول لها، تقول لي يا دكتور ده طالع لي ومن زمان، من وانا بنت كده، نسمع كتير الناس اللي بتخطط لازم نقفل، الناس اللي بتخطط، اقعد انا اشغل بالي بالسيتنجز دي، بتخرجوني من واخدين بالكم الواحد بيبقى في حته كده. طيب تيجي الست تتخبط باب عيادتك، ده انا شعري خد هيستوري، تقول لك اه ده من وانا كده، من وانا بنت، وانت عارف يا دكتور ده ماما كده، واختي كده، وبنت عمتي كده. الايديوباثيك فورم عاده بيران ان فاميليز فيه الصفه دي، يعني بعض العائلات تلاقي معروف عنها ده. فالبنت تقول لها يا ستي انت المينستيريال سايكل كويسه، ده بالبق هيستوري، تقول لك اه منتظمه مفيش فيها لخبطه، يعني مفيش اوليجومينوريا ولا هايبومينوريا ولا امينوريا ولا الكلام ده مفيش. طيب تعالي كده الهابيتس بتاعتك، البودي بتاعك، الكونفيجر بتاعك، الدنيا تمام كلينيكالي. طب ندخلك لزميلتنا الدكتوره بس تعمل لك جينيتال اكزامينيشن وتطمن عليكي، سليم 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 سليم، انت ماشي في سكه الايديوباثيك. يقال ان الناس دي عندها الفايف الفا ريدكتيز انزيم عالي شويه، فبيشتغل على التستوستيرون السيركيوليتنج ويحوله للداي هيدروديستوستيرون في الايه، في الاند تيشوز اللي هو السكين والهير فوليكلز. ثيوريز. طب الاوفيريان كوزس، الناس كلها مايندد بالبي سي او، ده شيء محترم، لكن خلي بالك في تيومرز بتطلع في الاوفرز، وفي حاجه اسمها الهايبرثيكوزس كمان، يمكن ده شغل النساء اكتر، بس البي سي او على راسهم. البي سي او مرض العصر في السيدات في مصر وفي الوطن العربي. يعني انا بقيت اشوف يمكن احصائيات تخض، ان يمكن نص البنات بقوا بي سي او، نصهم يمكن او اكتر احيانا بي سي او. وطبعا الموضوع ده صعب ومتشعب ومتعلق بالفيزيكال ان اكتيفيتي وحاجات كتير. طيب دي الاوفيريان كوز، احنا بس بنعمل انيميريشن، وفي المانجمنت هنتكلم. الادرينال جلاند انا لسه قايل لك على الكونجينيتال ادرينال هايبربليزيا، وخلي بالك ليها 3 فورمات، ممكن تيجي بدري قوي انفانتايل، تيجي في طفل، هتيجي في طفل هتشوفها ازاي كلينيكالي، فيميل سودو هيرمافرودايت. يعني ايه الكلام ده؟ يعني هي الجيناتكس بتاعتها فيميل يا استاذ، لكن الاكسترنال جينيتاليا بتاعتها ان اميل كونفيجوريشن. يعني ممكن الليبيا ميجورا تبقى كبيره جدا وكانها بتميمك التستس، ويخيل للطبيب او للطبيب الاطفال اللي ولد البنت او حتى طبيب النساء اه مبروك جالك بنت، عفوا مبروك جالك ولد، لكن هو في الحقيقه هي بنت. وحته السودو هيرمافروديزم بتلخبط بالترمينولوجي، فدايما افتكر ان الاسم الاولاني هو ده بتاع الجينوتايب. يعني لما اجي اقول لك ميل سودو هيرمافرودايت ما تتلخبطش، ما تقولش هو راجل في شكل المرأة ولا مرأة في شكل الرجل، ما تتلخبطش. فيميل سودو هيرمافرودايت اتس فيميل باي جينيتك، يعني كاريوتايبنج 46 اكس اكس، لكن الشكل الخارجي لا، دي ميل، دي شعرها قصير وشعر دقنها طالع، والواد هو طبعا طفل، فيبقى هنا الاكسترنال جينيتاليا بتميمك الميل جينيتاليا. خلاص. فعلشان كده حته السودو هيرمافروديزم دي بتعتبر بين قوسين من الاندروجين، اندروجين ايه، من الاندرولوجي امرجنسي، الاندرولوجيكال امرجنسي لما يستدعوك لتحديد جنس المولود. ودي حصلت معانا، بتحصل معانا كتير. يعني زمايلنا الاطفال بيتلخبطوا، يجي طفل صغير ما هوش عارف هو ولد بس مش حاسس تيستس كده، يقول لي ده ولد ولا بنت، وهل ده ولد وعنده كريبتو اوركايديزم، ولا دي ايه بنت، ولا ايه ولا ليه كده، ليه الشكل ده؟ فيقول لك دي سودو هيرمافرودايت، وابعتوا هاتوا لنا بتاع الجلديه يحدد جنس المولود. هتتصرف ازاي؟ لازم يبقى عندك فهم لهذه القضيه، وتعمل الكاريوتايبنج على طول من الاورال ميوكوزا او من عين الدم،
وتبقى عارف ان احنا بنعمل سونار وهنشوف ايه بالسونار وقصه كده. ماشي، يبقى ده لو جه بيبي. طيب البري بيوبرتال، احيانا البيبي يتولد مش باين عليه ان هي فيميل او ميل، عدينا النقطه دي، بس بدا يحصل بري كوكشوس بيوبرتي، يعني ولد عنده 7 سنين وتبدا تلاقي التستيكولار فوليوم عنده بدا يكبر، البينز عنده بدا يتحسن جدا خالص، والبيوبيك هير يظهر والاكزيلاري هير والاعراض البلوغ يا جماعه، البيوبرتي. الفيميل نفس الموضوع، ومن ضمن الشغل بتاعها هتلاقيها بقت هيرسيوت، يعني تبدأ البنت تكبر كده وتفجر والبيوبك هير يطلع والكده، وتلاقي الهيرشوتيزم. والادلت تايب ده اللي بيبقى مشكلة وبتشخص متأخر جدا، اللي هو بيسموه الليت اونست، وتلاقي فيميل عندها ريسيستنت اكني وريسيستنت هيرشوتيزم وويك وضعيفة وهايبوتنسيف، كل ده الكلينيكال بتاعها، وتلاقيها في الاخر ده هي ليت اونست كونجينيتال ادرينال هايبربليزيا. الكوشنج سندروم من ضمن الحاجات اللي بتعمل هيرشوتيزم. وكنت دايما اسال سؤال، احب السؤال ده قوي، ايه الفرق بين الكوشنج ديسيز والكوشنج سندروم والكوشنج ريفلكس؟ عندنا 3 كوشنج، حد يعرف مين يودي على فين؟ طيب اجاوب انا عشان الوقت. الكوشنج ديسيز ده البيتيوتري مايكرو ادينومز اللي بتطلع الاي سي تي اتش ان اكسس، ده اسمه كده كوشنج ديسيز، مرض كوشنج. الكوشنج سندروم هي المتلازمه، هو البودي هابيتس اللي بيحصل نتيجه الكورتيزول ان اكسس. خلاص كده، سواء بقى كان كوشنج ديسيز او ياتروجينيك اخذ ادويه، او بارانيوبلاستيك، او وات ايفر الكوز بتاع الكورتيزول ان اكسس هنا، فده نسميه كوشنج سندروم. وساعات يسموه كوشينويد، كوشينويد يعني كوشنج لايك، فماشي شغال. والكوشنج ريفلكس ده ده ريفلكس، اللي هو لو السي اس اف عالي في البرين بيحصل براديكارديا. يلا حته حلوه كده. الادرينال تيومرز لسه قايل من شويه ان الده يا اس يبقى اعلى من 800 مايكرو جرام لكل دي سي لتر، فدي الاسباب الايه الادرينال. والاذرز احنا قلنا الياتروجينيك الادويه، بس هل يا ترى الادويه بتاعه انبات الشعر اللي هي المالتي فيتامينز تخليك تعمل مال براكتس وتقول ده من ضمن اسباب الهيرشوتيزم؟ لا، هو الادويه هنا هتبقى كلها هرمونز في اغلبها، ما فيش غير يعني دواء او 2 اللي بيبقى ليهم زي الدايزوكسايد ده، انه ممكن يتسبب في هيرشوتيزم، لكن اغلبها دانازول اللي هو السينسيتيك بروجستيرون والاندروجينز والكلام ده. التستيكولار فيمانيزيشن سندروم لسه قايلينها من شويه، وقلنا ان هي اسمها الاندروجين انسنسيتيفيتي سندروم. هذا المريض هو ميل، نشرح قصته. وعلى فكره انا كنت شفت حاله واحده في حياتي اللي شفتها من التستيكولار فيمينيزيشن سندروم، والحاله دي كانت لفت علينا واحد واحد، واللي عرفنا بيها زميلنا الدكتور احمد قدح، وكان بيوصف لنا حتى المريض ده شغال حلاق ولابس كذا وهيجي لك بكذا. فحاله واحده شفتها في حياتي. هو بيبقى ميل والكيريوتايبنج بتاعه ميل 46 اكس واي، بس هو فيميل از بودي هابيتس. فعلشان كده الكومبليت فورم ده بيبقى فيميل خالص، فيميل يعني، لان الاندروجين انسنسيتيفيتي سندروم دي او انسنسيتيف سندروم، التيشوز ما فيش فيها ريسبتورز للاندروجينز، فالميل ده بيطلع اندروجين وما تستجبش الاند اورجنز بتاعتنا، فبالتالي ولا يطلع له لحيه، ولا يبقى كده المصل بالك حلو، ولا الصوت يخشن ولا حاجه، هو مش ميل بقى خالص، نزع منه ظاهريا صفه الميل. فحد بيقول لي هند بدري، بتقول لي طب ازاي كان ميل؟ ما هي ذكيه قوي هند بدري دي، اذكى اخواتها كانت، انا عارفها. فهو يا ميل احنا عندنا يا هند احنا عندنا 2
او نوعين او يمكن 3 اللي انت خون الذاكره من هذا السندروم. في الكومبليت، فده صعب يبقى ميل بقى خالص، هو ميل بالجين لكن بالفينوتايب يا هند هو في ميل. لكن في الانكومبليت ممكن يبقى واخد شكل الذكر شويه، بس نقول راجل مش راجل قوي يعني، بس ياخد الميل باترن شويه ممكن، يعني ده الانكومبليت او بيسموه المودريت او المايلد، لكن في الكومبليت فورم. فعلشان كده الانكومبليت احيانا يبقى الشكل الظاهري ولد، واحيانا يبقى بنت، ولو هو ولد ولا بنت نتوه، فمحطوطه لهذا يعني انا حطيتها عشان تبقوا على وعي بهذا السندروم النادر. واعتقد الكومبليت فورم دي كانوا بيسموها موريس سندروم، والانكومبليت يسموها الريفنشتاين سندروم. روحوا اقروا عنها النهارده. في بقى امراض تانية زي الاكروميجالي، زي البورفيريا، زي الحاجات دي تبقى تبقى برضه من ضمن المسببات يعني حاجات نادرة شوية، بس ممكن تعمل لي هيرشوتيزم. والهايبر برولاكتينيميا برضه مكتوبة، بس أنا يمكن مش كاتبها في المحاضرة. طيب، يبقى اتكلمنا على البيزكس، ومن خلال البيزكس طلعنا بالمسببات اللي تحطها في بالك بس علشان ترتب كده الملفات في دماغك. بعدين انسى بقى اللي فات خالص وركز بقى في اللي جاي. اللي جاي ده هو يعني المهم جدا، هو هنظبط بالاداء. انا جاي المريضه بتخبط على باب العياده، يا دكتور انا عندي شعر زايد هنا. how to evaluate such case. ده مهم جدا. هنتحرك ازاي مع المريض ده، وازاي نعمل له تقييم، وده دورك انت. ده بتاع، بص بقى ما تقولش ما انا بتاع الاندوكراينولوجي هشتغل ايه، لا ده شغلنا احنا برضه. لحد نقط معينه لازم تريفير للاندوكراينولوجيست فيها، بس لازم تمشي كده ان سيستماتيك مانر. فهتاخد هيستوري مهم. طب هتسال على ايه؟ اسال على الدراجز يا اخي. مش جايز بتاخد ادويه تسبب القصه دي؟ مش جايز بتاخد كورتيزون، المريضه نفسها تاخد كورتيزون؟ الميديكال ديس اوردرز، انت عندك كبد، عندك لا قدر الله اكتف كرونيك اكتف هيباتيتس، لاحسن تكون دخلت في دي كومبنسيتد ليفر ديسيز. طيب العمليه جت بسرعه، العيان بيخس، العيان عنده نايت سويتس. طب واي نوت؟ ده ممكن تبقى لا قدر الله في اندرلاين كانسر، وواحده من البارانيوبلاستيك ديرماتوزيز انه الاندروجين يعلى ولا الكورتيزون يعلى فده يظهر، ده وارد. يبقى هتسال على دول. طب التيومرز تسال عليه في الهيستوري. هل مجرد الرابid كورس؟ لا، في حاجات للتيومرز مهمه، الويت، الابيتايت، النايت سويت، لازم تسال على دول. انت بتاكل كويس؟ بتاكل وتخس؟ بتعرق بالليل وانت نايم رغم ان الجو حلو كده يعني؟ المينستيريال هيستوري ده مهم. الدوره عامله ايه؟ ده يمكن تحطها رقم 1. انت دورتك اخبارك ايه يا استاذه؟ ما احنا بنتكلم مع مرض اناث فقط، فالمريضه ست، دوره ايه؟ طب انت عفوا بتمارسي الازاله هنا ازاي؟ ده يديك فكره عن حجم المعاناه. تيجي ست تقول لك ده انا كل يومين لازم اشيله، لا مؤاخذه شيله كده، او يا دكتور لازم كل اسبوع اروح للكوافير، او لازم، او انا صديقه عند مراكز الليزر، انا زبونه دائمه لازم كل شهر اروح اعمل، او كل اسبوعين، او وات ايفر. فلا برضو ده مهم. دي النقط الهيستوري. طب الايفالويشن، انت لا عندك سماعه هنا ولا عندك ديرموسكوب. الايفالويشن ده ايه؟ فيجوال اسسمنت. وبالتالي دي الشارتس زي الجلوي شارت بتاع الاي جي اي. الشارت دي عندك في المكتب، طابعها على مكتبك، وبتبدا تقيم سبجكتيفلي. تقيم، بس عشان تقيم لازم تبص، لازم تبص. ودي تبقى مشكله لو طبيب ذكر زي حضرتي، فلازم يبقى معاك اسيستنت علشان هتبص على كله. شايف الشارت جايبه ايه؟ ده جايبه الباك، وجايبه الثايز، وجايبه الشيست، وجايبه الجزء ده. فهي المريضه جايه تشتكي من ده. طب ماذا عن بقيه الجسم؟ يبقى جزء من تقييمك للمريض ان تفحصه، تكشف عليه علشان تقيم.
تقول هو الديجري ايه، 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4، والرسمه قدامك اهي 1 ولا 2 و3 4 في كل المناطق دي. فالشارت ممكن تطبعها بلانك من الطباعه فاضيه يعني، وانت بس لما تفحص على العين تقعد تعلم علشان بس وقتك، وبعدين تقعد تعمل ايه اناليسيز وتقول ده هيرشوتيزم ديجري كذا، فيجوال اسسمنت. طب وبعدين من ضمن الفيجوال اسسمنت البودي هابيتس. المريض ده مريضه، يعني مريضه ممكن تضربك ولا ايه؟ الاوبيزيتي وضعها ايه؟ هل هي الابل شيب اللي هو يعني الترانك اوبيزيتي دي حتى تقسمها، هل هي الابل ولا البير اللي بيسموها الفيميناين ولا الماسكولين؟ طب في الفيراليزيشن اللي احنا اتكلمنا عليها، طب عملت جينيتال اكزامينيشن وشفت الكليتروميجالي، طب حسيت صوت المريض في مشكله؟ كل ده مهم. ومفيش مشكله از جي بي تعمل ابدومينال اكزامينيشن لو حسيت ان في فيراليزنج سيمتومز، عفوا ساينز. يبقى طب ما تعمل ابدومينال، ما جايز في تيومر تحسه يا اخي. يبقى فاهم؟ يبقى ده المانجمنت اللي لازم يتم في العياده بالشكل ده. لازم تكشف على المريض، اضعف الايمان كدكتور جلديه تعرف توزيع الهرشوتيزم فين. ما تعتمدش على اللي انت شايفه. طب بتجي لك مريضه محجبه هتشوف ايه غير ده وده؟ فلازم يبقى في حتى فيميل اسيست ومدربه وعارفه الشارت ومذاكراها وفاهمه تدور على ايه وتعلم على الشارت وضعه ايه. البودي هابيتس والفيراليزيشن كل ده اتكلمنا فيه. ده الاكزامينيشن. طيب هتطلب ايه تحاليل؟ فلنفترض ان انت امتى تطلب تحاليل؟ لما يبقى عندك ساينز وعلامات للاندروجين ان اكسس، ومن ضمنها الهيرشوتيزم. مش لازم تلاقي حاجات تانية، يعني هيرشوتيزم بس. طب هنطلب تحاليل، بس خلي بالك بقى، تحاليل لايه؟ تحاليل لايه؟ يعني علشان كده احنا بنقول ان الايديوباثيك هو الموست كومن فورم، بس بيبقى سجستد بالنورمال منستيريال سايكل وبالنورمال سيرم تستوستيرون والنورمال سيرم داهية اس. يعني واضح من كلامي ان انت هتبتدي الانفستيجيشنز بتاعتك بدول، صح كده؟ يبقى بيزك لاب بتاع حضرتك هتطلب التستوستيرون وهتطلب الداهية. التستوستيرون ده ماركر للاندروجين ان اكسس عموما، والداهيه ده للايه؟ للادرينال ماركرز. ولو حبيت تطلب الاندروستين دايون كمان كاوفيريان ماركر يبقى كتر خيرك قوي، بس تطلب دول. طيب لو انا شاكك اكلينيكيا ان في بي سي او، يبقى انا هطلب الاف اس اتش والال اتش مع دول، وكمان البرولاكتين. طب ليه؟ الهايبر برولاكتينيميا احيانا تعمل lateral type of hirsutism يسموه، اللي هو هنا يعني هيرشوتيزم از اكستنشن للايه؟ للسوالف كده. ما يسموه بريفرال تايب مش سنترال. الاف اس اتش لل اتش ريشيو احيانا يسجست ان في بي سي او ولا لا، في اوفيريان اكتيفيتي ولا لا. فالمفروض الريشيو يبقى 3 ل1 في اول في اول 3 ايام من المنسترويشن. لو النسبه دي مش مظبوطه فده بياد فاليو معاك في التحليل. الناس بتقول نعمل التوتال ولا الفري. قريت ستاديز كتيره عليها وميتا اناليسيز يقول لك ابتدي بالتوتال. ليه؟ لانه تشيبر وما تحتاجش الفري الا في حالات معينه اللي هي الداوتفul. فلو المريض يعني قادر ماديا اعمل توتال وفري، لكن الالجوريزم لو انا هفاضل بين ده وده يبقى لا، ابتدي بالتوتال الاول. خلاص؟ طيب انا عمال اتكلم كتير وجيت في الاخر وايه، ودوست بنزين جامد، فانا هقف ونطرح مجال للاسئله شويه وبعدين نكمل، ولا نكمل؟ يعني بس انا خايف الناس تكون وقعت. نكمل ونخلي الاسئله للاخر. محدش بيرد ولا حد بيقول لي كمل ولا اقف. طيب نكمل. ماشي. البي سي او
ما هو طالما حاجة بتشوفها حضرتك في اليوم الواحد، يعني أنا أشوف في البي سي أو في اليوم الواحد ولا 10 مريضات يعني، فلازم تبقى فاهم البي سي أو ده بنشخصه إزاي، ومين اللي بيقول بي سي أو، أنا ولا بتاع النسا، وبتاع النسا البي سي أو يعني ليه إيه، ولا البي سي أو يعني لنا إيه. البي سي أو إحنا بنشخصه بكرايتيريا، مش بالحب ومش بالود، في كرايتيريا بيبنى عليها تشخيص حضرتك. حلو، زي الكريتيريا بتاعت الدرماتولوجي بتاعتنا الامراض العاديه. فعندنا الكريتيريا سنه 90 اللي ظهرت، اللي هي كانت الان اي اتش، اللي هو الايه، الناشونال انستيتيوت اوف هيلث. قال لك انا عندي 3 كريتيريا، باخد 2 من 3. اول حاجه في منستيريال irregularity، بذمتك دي هيستوري ولا اكزامينيشن؟ ده هيستوري، العين اللي هيقول لك عليه. وفي هايبر اندروجينيزم، كلينيكال او بايوكيميكال، بس يعني تشوف هيرشوتيزم مع منستيريال irregularity تاخد عفوا، والثالثه تعمل اكسكلوجن للاذر ايتيولوجيز، يعني تعمل تشوف ان مفيش امراض مزمنه، انه مفيش ادرينال تيومرز، انه مفيش. فده الايه التشخيص بتاع الان اي اتش سنه 90. الكرايتيريا دي ان ابليكابل، وبداوا يعملوا في روتردام 2003 الكرايتيريا الجميله دي، وبعدين اعتقد في 2009 حصل عليها ريفيجن. انا مش متاكد من المعلومه دي، بس متاكد من روتردام كرايتيريا 2003 اللي عملت ثوره في تشخيص البي سي او. ويمكن الكلام بدا يتقال انه بي سي او اس، بولي سيستيك اوفيريان سيندروم. اتس نوت سيمبل لايك انه بس بولي سيستيك اوفري وخلاص، او يعني في سيست على الاوفري، الموضوع مش بالبساطه دي، ده سموها سيندروم او متلازمه. واول كرايتيريا تحيد السونار بره شويه ممكن، يعني الكرايتيريا 3 انت عايز 2 من 3. قال لك منستيريال irregularity زي ما هي، الهايبر اندروجينيزم يعني ايه المصطلح ده؟ يعني كيميكال او كلينيكال ايفيدنس اوف اندروجين ان اكسس، يعني تلاقي هيرشوتيزم، تلاقي اكني مع هيرشوتيزم مع اي جي اي في فيميل، كل ده كلينيكال. او بايوكيميكال، انك تلاقي التستوستيرون عالي او الدهية عالي قوي، بس يبقى ده كيميكال او كلينيكال ايفيدنس اوف اندروجين ان اكسس، يبقى ده الكرايتيريون الثاني. والثالث السونار، تعمل الترا ساوند تلاقي الراديولوجيكال ساينز اوف بي سي او. طب هل لازم اعمل الثلاثه؟ لا، لو في 2 من 3 بتشخص، يعني لو العينه دي كلينيكالي في اندروجين ان اكسس عندها، وعندها ministerial irregularity according to Rotterdam criteria، هي بي سي او till you prove otherwise. 3 الكرايتيريا بتاعت 2009 اللي هي اسمها ايه؟ اندروجين اكسس سوسايتي. اندروجين اكسس سوسايتي برضو يعني قريبه شويه، بس هي حاطه زائد ناقص السونار زي ما قلنا، وحته الاكسكلوجن للاذر ايتيولوجيز. لكن اللي واخد في الحقيقه الشير كله هو روتردام، واللي اتعمل عليه فوكس، واللي شبه يعني نقدر نقول اجماع شويه حتى من الجينيكولوجيست موضوع روتردام ده. طيب الريكومنديشنز، الكلام بدأ ياخد بقى ابعاد تانية خالص، ان البي سي او بقى اسمه رسمي البي سي او اس، بقت سندروم، والسندروم دي بقت لينكد للميتابوليك سندروم اللي هي الاوبيزيتي، اللي هو ان البنت تبقى اوبيز والويست بتاعها يبقى اكتر من 110 سنتيمتر، وتلاقي عندها الجلوكوز مش مظبوط، والترايجليسرايدز مش مظبوطه، وتلاقي الاتش دي ال ولا ال دي ال، اللي هي الكرايتيريا بتاعت الميتابوليك سندروم اللي بتعتمد على الويست ميجرمنت في البدايه على فكره، وبتشوف البلاد بريشر والليبيدز في الدم وتبدا تشوف الكرايتيريا، لو معاك يبقى ده ميتابوليك سندروم. فدايما قياسات الجلوكوز والحاجات دي مهمه، والترايجليسرايدز والكوليسترول بروفايل، ليبيد بروفايل في المرضى دول مهمين، والويست سيركمفرنس والدوكيومنتيشن، لان في تداخل ما بين الميتابوليك سندروم
والبي سي او علشان كده دايما يقولوا للبنت ايه؟ خسي تقومي تتحسني، حضرتك خسي تقومي تحملي. البي سي او لو معطل حملك روحي خدي جلوكوفاج وخدي وخسي شويه. بيعملوا كمان تيست اسمه الهوما تيست اللي هو الانسولين ريزيستنس تيست، وده تيست بيطلب في المعمل على فكره، ويعني له غالي وله رخيص، بيخش له في 200 300 جنيه، اسمه الهوما تيست او الانسولين ريزيستنس. ودي بتبقى ايكويشن معتمده على الفاستنج جلوكوز والفاستنج انسولين وضرب ومش عارف ايه، وبيطلع ناتج ان المريض ده عنده انسولين ريزيستنس ولا لا. من الحاجات الجديده الهوما تيست، هو مش جديد هو قديم يعني، بس يمكن الجماعه بتوع الديرما احيانا ودنهم مش واخده على التحليل ده انه يطلب الهوما تيست. فما تنساش من ضمن الايفالويشن بتاعك تقيس الويست سيركمفرنس بتاع العيانه وتعمله دوكيومنتيشن وتشجعها دايما انها تخس. المانجمنت هنعالج ازاي؟ انا كراجل بتاع جلد، هل انا اللي هعالج الحالات دي ولا بتاع الغدد وحالات ويتش اوف ويتش؟ طيب دي محطات العلاج بتاعتك. انت يا تعمل اندروجين سبريشن بالعقل كده، ما انا عندي اندروجين ان اكسس، يا يبقى في قطاع دوائي يقلل الاندروجين ده نعمل له سبريشن، يا اما في قطاع دوائي يقفل المستقبلات بتاعته ويبقى ريسبتور بلوكر، يا اما انت بتشيل اللي هو الشعر الزايد. صح؟ مش احنا بنعمل كده؟ هو دي المحطات الثلاثه اللي بتتحرك فيها. طيب الاندروجين سبريشن هل نقدر نعمله؟ ايوه نقدر نعمله. اول حاجه ببساطه شديده زي ما قلت لك الجلوكوفاج في حاله البي سي او. طيب وات اباوت الاورال كونتراسيبتيف بيلز؟ انت ما بتكتبهاش بس انت بتحط التوصيه العلاجيه بيها. يعني انا بكتبها في الروشته وبكتب بعد استشاره السيد الزميل طبيب النساء، بس بوجهه ان ده الريكومنديشن بتاعي. طب وده امتى اعمله ده؟ يعني اي حاله هيرشوتيزم هطلب لها ده؟ قطعا لا. انت تدي ده ممكن لواحده انسه ما اتجوزتش وشايف ان الاندروجين ان اكسس عندها عامل لها اكتر من ساين من الاندروجين ان اكسس. بمعنى يعني ايه اكتر من ساين؟ يعني عامل هيرشوتيزم وعامل اي جي اي ات ذا سيم تايم عندها، يبقى الاورال كونتراسيبتيف بيلز في الحاله دي فيرست لاين اوف تريتمنت يتحط نمره واحد. المريضه دي عندها انتراكتابل اكني او ريزيستنت اكني، بلاش انتراكتابل ده، وما بينفعش معاه الايزوتريتينوين وعندها هيرشوتيزم، يبقى هتدي لها الاورال كونتراسيبتيف بيلز كتوصيه علاجيه، لكن مش هتقول للمريضه خديه وانا اللي هعالجك. لا، لازم بعد استشاره السيد الزميل طبيب النساء. ليه؟ بص بقى، هي مسؤوليه، مش حته انه انه انا بعرف اكتبه ولا ما بكتبوش، وخديه من اليوم الثالث 21 يوم ويقف، ولا من اليوم الخامس ونكرر دوره واثنين وثلاثه. كلنا عارفين ده وما فيش مشكله من وصف ده. بس هل المريضه دي لو خدته لا قدر الله ممكن تديفلوب بريست كانسر؟ هل ممكن تديفلوب اذر كايند اوف تيومرز ولا فيبرويدز ولا عندها فايبرو ادينومز ولا ادينو فايبرومز؟ هل انت مذاكر الامراض دي وعارف هاو تو مانج وهاو تو ايفالويت وهاو تو تريت؟ اكيد لا، مش تخصصنا، واكيد انت نسيت من ايام 6 طب. ولو انا سالتك ايه الفرق بين الفايبرو ادينومز والادينو فايبرومز، ناس كتير مش هتعرف انا بقول ايه اصلا، او هيلخبطوا. فبالتالي احنا ندي ولا ما نديش it's not your decision. انت بتدي التوصيه العلاجيه. في فرق. توصيه علاجيه يعني ايه؟ توصيه علاجيه يعني انت عايز ده كطبيب جلد، انا اتمنى اديه ده يا زميلي العزيز يا بتاع النساء، بس انا ما اعرفش اكشف على المريضه، ما اعرفش اقول عندها ادينوفايبرومز ولا عندها فاميلي هيستوري للبريست كانسر، مش قصتي. فانا ببعتها لك اكشف عليها واتس ماي ريكومنديشن. طيب لما هكتب الاورال كونتراسيبتيف بيلز، اي نوع هكتبه
لا، زي ما انا كاتب لك كده، لازم يبقى استرادايول كونتيننج، او اللي هو الكومبايند بالعربي اللي فيها الاستروجين، ويبقى فيها البروجستين ان الو كونسنتريشن، حاجات زي الديان، زي الياسمين، زي الياز، الحاجات دي. لكن مش هكتب لها ميني بيلز بتاعت البروجستين اللي هي الجينيرا، مش بالعكس، ده ممكن تزود المشكله. ابعد عن البروجستيرون قدر المستطاع في الحتت دي. طيب يبقى انا كده قلت كل المعلومات. ادينا قلت لك اهو الاستروجين. طيب ما في ممكن نعمل سبريشن للاندروجينز بالليبرولايد ده، ريبرولايد ديبود. هل ده شغلك؟ ابدا، ولا عمري كتبته ولا عمري هكتبه. ده حاجه بتقلل اللي هو الهايبوثالاميك بيتيوتري اوفيريان او تستيكولر على فكره اكسس، اللي هو بيسموه الاتش بي اي اكسس، ده بيقف لانه بيقلل الايه الجونادو تروفين ريليزنج هرمون. فبالتالي ده حتى بيستخدموه في البروستات كانسر، يعني عافانا وعافاكم الله، علشان العيان ده يقلل الاندروجين جواه، لان الكانسر بتاع البروستات بيتغذى على التستوستيرون، فعلشان كده بيمنعوا بالحاجات اللي زي دي. مين يدي فين مش شغلتك، بس تبقى فاهم ان في دواء بهذا الشكل وهذا المضمون، وممكن بتاع الغدد بقى يديه في حالات معينه. وخلي بالك من السايد افكت، الاتروفيك فاجينايتس والهوت فلاشز، كأن الست دي دخلتها انت في مينوبوز، او البنت دي دخلت في مينوبوز، بس انت نكتبه، اكيد دي مش قضيتك، بس تبقى عارف ان في كده. الانسولين سينستايزر انا بكتبه كل يوم. ليه؟ لانه من مصلحه، ده الجي بي بيكتبه يا راجل، الجلوكوفاج. عيانه بي سي او على طول تلاقيني بكتب الجلوكوفاج ده زي الملبس، بالذات في العيانين اللي الريسبونس للليزر ليهم ضعيف، العيانين دايما الاوفر ويت، حتى لو الهرمونال بروفايلز بتاعهم كويس، يعني حتى التستوستيرون والدهيه والاف اس اتش والال اتش كل ده كويس، وما فيش راديولوجيكال او سونوجرافيك ايفيدنس للبي سي او ولا حاجه، برضه بكتب جلوكوفاج، إذ لربما في المستقبل هي عندها انسولين ريزيستنس وتطور أي حاجة يمين ولا شمال. الأندروجين ريسبتور بلوكيد بنكتبه، إحنا بنكتبه، بنكتب السبيرونولاكتون، بنكتب الفيناسترايد، ما بنكتبش الفلوتامايد ده لأنه له سايد افكت كتير. الهنتس بس في الدوايين دول، والنبي الله يكرمكم وصحصحوا معايا في آخر دقيقة وأنا خلاص خلصت. الاسبيرونولاكتون ما يتكتبش لعيانة إلا إنها تكون آنسة وفاضل على جوازها سنة، أو فاضل على زواجها سنة، بلاش جوازها. ليه؟ علشان هو أنا هكتبه 6 شهور، هو بيشتغل بياخد فترات علشان يطلع الإفكت بتاعه، وعلشان أوقفه قبل الحمل اللي بنسميها الوش أوت بيريود، بتتراوح من 3 شهور ل6 شهور، ومفيش كونسنسس عليه، مفيش إجماع طبي عليه. بعض الاكسبرتس بيقولوا 3 شهور، بعض الاكسبرتس 6 شهور. فبما ان دايما السيفتي بتبريسيد الافيكاسي، فانا من انصار ال6 شهور قبل الحمل. يبقى انسه هيتبقى سنه على جوازها، يبقى معاك 6 شهور افيكاسي للدواء بتاعك، وبعدين ممكن تسحبه بعد 6 شهور، تقوم هي لو كملت جوازها يبقى هي في سيف سايد. ده فيما يخص السبيرونولاكتون. امال الفيناستيرايد شرحه، يبقى من 3 شهور ل6 شهور ووش اوت بيريود. الفيناسترايد ما تكتبوش لواحده متزوجه وصغيره، عشرينات كده تلاتينات بلاش، تديه دايما بعد سن 40 41 وانت طالع، اللي هو المينوبوزال والبوست مينوبوزال بقى. وكل الاستاديز اتعملت عليه في السن ده على فكره، لان هم بيخافوا يدوه للستات في في سن اصغر، لان ممكن تاخده وتحمل، والوش اوت بيريد بتاعته 6 اشهر، ده غير النتلوك او الايزوتريتينوين والحاجات دي اللي هو الوش اوت بيريد بتاع شهر. انت متخيل؟ فلا ما تكتبش الادويه دي رجاء، لان احنا ان لم تخن الذاكره السبيرونولاكتون ده كلاس دي في الاف دي اي كاتيجوري ليترز، الفيناستيرايد ده كلاس اكس، ده بالذات
مخيف جدا جدا. عشان كده انا كاتب التيراتوجينيك بوتنشاليتي بتاعتهم عالي. طبعا احنا بقى ما شاء الله شغل الليزر بقى، احنا قلنا ده مقدمه كده لشغل الليزر، ان شاء الله نبدا نعمل محاضرات ليزرز يعني. احسن مكنه تشتغل عندك في العياده هي مكنه الهير ريموفل، ده ديلي نيد، بالذات في المجتمعات بتاعتنا. احنا قلنا ان الهيرشوتيزم والهيرسيوت فيميل والهايبر ترايكوتيك فيميل والناس دي في مجتمعات اخرى ما بيشيلوش شعر، واجهزه ازاله الشعر هناك ما لهاش قيمه تقريبا، ويعني ما بيعملوش ده لانه من ثقافه مجتمعهم ان احنا كده. لكن احنا هنا ما شاء الله كل يوم ايه شغالين، بنختار الويف لينس بتاعنا على حسب السكين كلر. اكيد لو العيانه سكين تايب 1 2 3 بنشتغل بالالكسندرايت اكتر. سكين تايب 4 5 ممكن نشتغل بالالكسندرايت، بس لازم تبقى اكسبرت وعارف انت بتعمل ايه. لكن على قدنا ب اسماء بتقول يا بختهم بيوفروا، بنعمل بالاندياج ليزر لان هو مور سيف، او الدايود ليزرز برضو ممكن تبقى سيفر شويه عن الالكس، بيبقى مخيف في الحقيقه احيانا في الجماعه السمر يعني. طب هل احنا بنعتمد على الليزر فقط؟ هو في الليزرز بقى، والاي بي ال كان تكنولوجي قديم جدا، ويمكن انا وانا صغير نائب كده كان بالنسبه لنا الليزر ده هو الاي بي ال يعني. فيا سلام بقى اللي شغال، النائب اللي شغال على الاي بي ال ده كده عبر يعني. لكن لا، هو ظلم لما اتحط في الهير ريموفل. الاي بي ال حاجه عبقريه جدا في حاجات تانية، في الاكني والروزيشيا ومانجمنت لامراض جلديه بجد مهم. لكن في الهير ريموفال اكيد مع ظهور الليزرز هو دوره قل جدا. ما ننساش الالكتريكال ايبايليشن، اجهزه الكوتري ساعات بيجي معاه سن رفيع ودقيق، تمام، اللي هو الايبايليشن ده. طب امتى نستخدمه؟ حد يقول لك ياه نعمل كوتري للهير فوريكل كده؟ اه، بنستخدمه حاله واحده. مم. حد عارف؟ في حاله واحده هسيب الليزر واعمل ده. اكيد الناس صاحيه، الناس شغاله في السوق ما شاء الله. قال لك الوايت هير، يعني بص تسال سؤال سبحان الله كله يبقى عارفه. عشان عشان الناس شغاله كويس ان شاء الله، ربنا يحفظكم ويحفظنا جميعا. فعلا اكيد احنا في الوايت هير ده بيبقى الحل يعني. نيجي بقى لشويه كويزز، اسئله كده هطرحها عليكم في عجاله. one of physiological cause of hirsutism، ايه رأيكم؟ البي سي او ولا الكوشنج ولا المينوبوز ولا الدراجز؟ اكيد ده سؤال في اولى ابتدائي، اكيد يعني اكيد. ها احنا قلنا في 3 physiological situation، قلنا البت اللي الشابة اللي الصغننة دي اللي هو يعني لسه كده، والمينوبوز والبريجننسي، تمام. يبقى سي. What is androgen marker of adrenal gland؟ الماركر بتاع الادرينال جلاند جبتها برسمه وقلت لك خلي بالك ولازم يعلى الدبل ابر نورمال ليفل علشان اقول تيومر، هو الدهية اس. طيب لكن الاندروستين دايون دي ده بتاع الاوفري، الابنفرين طبعا ده بلح، والتستوستيرون بتاع الابنفرين. احكي لكم حكايه، احكيها لكم بسرعه في نهايه الويبينار. الحكايه دي انا حكيتها قبل كده لان ده حاله انا شفتها. انا جالي مريض، وكان مريض راجل في منصب مرموق جدا في الدوله، وكان عمره 40 سنه. الابنفرين ده فكرني بيه. وكان هذا المريض جاي بريسيستنت اكني. متخيلين السيناريو كالاتي؟ وعنده اكني في الفور هيد هنا كده وهنا وهنا. طيب يا سعاده السيد الفاضل، الاكني ده بقى له قد ايه؟ والله ده بقى له داخل في سنتين. وخلي بالك يا دكتور نوح بقى، ما تفتكرش نفسك دكتور جامد جدا ولا حاجة، ده أنا رحت عند دكاترة فطاحل وناس عظماء جدا وكتبوا لي علاجات ويهدى شوية ويرجع، وأنا مش مستقر، وأنا راجل في مركز مرموق وده عامل لي مشكلة. ما تحلوا لكم يا جماعة شوية الأكني دول. خلاص. طيب
فانا بصيت الراجل ده في مركزه وبيضاني كده وحليوه، قلت له طب معلش ممكن ابص عليك؟ اقلع التيشيرت واقلع القميص ويا بيه الاكني هنا. قلت له بس معلش ارفع كده وخلينا اشوف. شفت الشولدرز وشفت الترانك وشويه ترانكال اوبيزيتي، شويه مش قوي والله، شويه كده، وشويه سترايه خفيفه حوالين الامبلايكس شويه. سالته سؤال، قلت له بقول لك ايه، انت عندك 40 سنه؟ قال لي اه. قلت له جاوب على السؤال ده بقى وتبقى شاطر جدا جدا جدا، انت بتاخد دواء ضغط صح؟ قال لي اه. مين قال لك؟ ده انا بقالي سنتين بظبط فيهم ما بظبطوش، بقالي سنتين بحاول اظبط فيه وبرضه عمال الف على الدكاتره، والدكاتره خابوا جدا وانا شكلي هطلع اتعالج بره. قلت له اه بس يبقى اكني في واحد بدأ يبقى تلتين شويه كده يملى حبه، وعنده ستراي روبرا وهايبرتنسيف، يعني ناقص العيان يجي لك يقول لك انا كوشنج، ناقص يجي لك كده، ما فاضلش غير كده في الحقيقه، ولافف على فطاحل جلد وبطنه. والجلد ان يفقد المريض ده مش يعني مش هنلوم عليه قوي، بس هو لازم يفكر في الحقيقه، بس ماشي. لكن العتب كله على الباطني اللي بيتابع ضغطه، اللي بيتابع ضغطه. فانا الراجل كان في منصب حساس والمعلومه تخض. طب اقول له ايه؟ اقول له انت عندك كوشنج، هفهمها له ازاي؟ فرجعت بقى لايام الايه، ايام ما كنت كده ايه بتدرب ان انا ابسط الطب للعامه كده. قلت له بص بقى اقول لك على حاجه، انت عندك شويه هرمونات عاليه في جسمك. قال لي اه. قلت له الهرمونات دي حضرتك عاليه، واخاف يعني بما انك راجل ما بتاخدش ادويه سابقه ولا بتعمل حاجه يكون ليها بتطلع من حته. قال لي يعني ايه الكلام ده؟ بدأ ينتبه. قلت له بص احنا نعمل تحاليلنا الاول وبعدين نتكلم. قلت له طب هتعمل؟ قال لي هتعمل ايه؟ قلت له اول حاجه هقيس ضغطك. أنا عندي دايما بتاع الضغط والسماعه بقيس ضغط انا شخصيا كل شويه. فقست لقيت ضغطه في السماء عالي، كان 180 على 110 حاجه كده. فبعته المعمل القريب المعتمد جنبنا، مش هقول اسماء، وكلمت مديره المعمل قلت لها بقول لك ايه، انا هطلب تحليل اكيد ما بنطلبش كتير. قالت لي إيه يا دكتور؟ قلت لها تجميع بول 24 ساعه ودوري لي على الفري كورتيزول فيه، على الفري كورتيزول ليفل في بول 24 ساعه. فالمعامل المهيئه بيبقى عندها جراكن استرلايزد كده بيدوها للعيان، والجراكن دي بيبقى فيها تقريبا حاجه كده كلورايد تقريبا، ما اعرفش ايه هيدروكلورايد والله مش متذكر، بس فيها ماده بنسبه صغننه جوه الجيركن ده، ويدوا الجيركن للعيان ويقولوا له بص جمع البول فيه 24 ساعه وهاته لنا. ياخدوا البول بعد 24 ساعه يطلعوا نسبه الفري كورتيزول. خلاص. انا بقى راجل مش اندوكراينولوجيست، بس راجل عارف الفيرست الحاجه اللي تتعمل اولا اللي تقدر تقول انا عندي كورتيزول ان اكسس ولا ما عنديش، هو ده. خلاص طلع موجود، حول يا جدع للايه، للاندوكراينولوجيست، انا ماليش دعوه. يبدا بقى يشوف الكورتيزول ان اكسس ده كوشنج المايكرو ادينوما، ولا عنده لا قدر الله الاوت سيل كارسينوما في اللنج فمطلعه بارانيوبلاستيك، ولا عنده حاجه تانية، ولا مش قصتي. ويبدا يعمل الديكسا ميثازون سبريشن تيست مش حدوتي ومش شغلي. طلبت ده بس طلع عالي في السماء في اليورين، طلع يعني مش تريبل ولا كوادربل، طلع حاجه كده رقم خزعبلي. قلت له بص بقى انت اسمك كوشنج، وانت يعني محتاج طبيب يبص عليك ويعمل لك MRI على السله ترسكه في البرين ونعمل. بدات افهم الراجل الحدوته. الراجل انوهم، قال لي ازاي ومش ازاي؟ قلت له هو كده، هو كده اعمل اللي بقول لك عليه. وراح فعلا لدكتور اندوكراين وراح لدكتور نيورو، عملوا له البرين وطلع بتيوتري مايكرو ادينومز. وقلت له وجالي طبعا في قمه الاحباط، قلت له ولا الهوا، هو منظار هيدخل من هنا، هيدخلوا يعملوا ريسكشن للبتاعه دي، وتابع مع دكتور المخ والاعصاب بتاعك، جراح المخ والاعصاب، وما تقلقش العمليات دي سهله وبسيطه وان شاء الله تقوم بالسلامه. فعلا الراجل دخل وعمل عمليه وقام بالسلامه ورجع لنشاطه السابق، ورجع ضغطه اتظبط والاكني راح وخس وبقى زي الفل. فيعني افتكرتها من صيغه السؤال كده. البي سي او كرايتيريا دي، البي سي او كرايتيريز قلنا في الاي اي اس اللي هو الاندروجين اكسس سوسايتي، وقلنا ال ال
الروتردام اللي بنعتمد عليها بشكل قوي، وقلنا ال NIH كرايتيريا، دول الكرايتيريا اللي في البي سي او، والباقي ده بنضحك عليه. الفيريمان اند جالاوي سكورنج ده احنا طبعا ده فيجوال اسسمنت سكور. انا لحد كده خلصت المحاضره الطويله الرخمه دي، تلاقي في ناس كده كانت دماغها كلكعت، بس مهم جدا مهم جدا، رجاء رجاء، ده ديلي براكتس، ده عيان كل يوم بيجي لك، اي حد عنده عياده بيسمعني ده مش اقل من 4 5 6 7 حالات، فوالنبي نشتغلها صح، الاسسمنت يبقى مظبوط. ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا. انت مش مشكلتك ليزر، ولا اصل عملت ليزر في المركز الفلاني وجاي اعمل عندك على سمعتك الكريمه، الكلام ده احنا ما بناكلش منه خالص. انا بقيم العيان كويس، بعمله فيجوال اسسمنت، ومعظم تخصصنا بنات، فيعني ما تبخليش على مريضتك ان حضرتك تكشفي كويس جدا، مش مجرد هيرشوتيزم هنا. تطبعي البتاع اللي انا حطيته في المحاضره دي، اللي هو اسمه ايه، اللي هو الفيجوال اسسمنت سكور ده، اطبعوه في شيتات فاضيه، ومجرد تعلم على العيان وضعه ايه يمين شمال، تدي جريدنج للهيرشوتيزم، تبدا تفحص العيان يا اخي بالجينيتاليا، تشوف في كليتروميجالي ولا ما فيش، تطلب التحاليل طبعا في هيستوري وفي دراج، هيستوري اوف دراج وهيستوري اوف فاميلي وفاميليار هيستوري، كل ده مهم. انت بتجذر الداتا، وبعدين تبدا تشوف العيان بقى. طب تعالي عندك منستيريال irregularity، يا عفريته، وفي كلينيكال ولا بايوكيميكال ايفيدنس اوف ايه، اوف هايبر اندروجينيزم، يبقى ايه لحسن تطلعي بي سي او يا منيله. طب الحق ناخد جلوكوفاج ولا ما ناخدش؟ طب نعمل سونار ولا ما نعملش؟ طب نروح لبتاع النساء ولا ما نروحش؟ طب نكتب اورال كونتراسيبتيف ولا ما نكتبش؟ كل الكلام ده اتكلمنا فيه، وده ديلي براكتس، واحنا بنعمل فاين تيوننج. مش ليكوا المحاضره دي، انتوا شطار، كلكم شطار، واكيد كلكم عارفين اللي اتقال ده. انا ما قلتش كلام جديد، انا بس بنظمه وبرتبه، وبنقل لك اللي بعمله في عيادتي علشان نحسن من البراكتس. بس المحاضره دي مش محاضره علم، دي محاضره ديلي براكتس، مفيش فيها يعني الروكيت ساينس، الكلام سهل وبسيط ومعروف وكل الناس عارفاه. مجرد اللادر يبقى في دماغك تشتغل ازاي وتنظم افكارك ازاي. شكرا جزيلا، تعبتكم، انا تعبت انا كمان شويه. اشوفكم على خير الاثنين الجاي، ونشوفكم الخميس والجمعه اللي هيجوا الان تي اي ان شاء الله، معهد القومي للتدريب الكلينيكال ديرماتولوجي، هيتشرح بشكل مختلف الخميس والجمعه القادمين دول يعني ان شاء الله. خليكم معانا على جروب التليجرام لو في أي استفسارات، وإن شاء الله نشوفكم على خير الاثنين القادم بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.